مرحب بيكم في برنامجنا الجديد سعادة اف ام. حلقتنا النهارده من برنامج بقدمها ليكم غريب ابو حسين من زريبه رقم 12 اللي جنب الخص اللي جنب الترع، طبعا عارفينها المره اللي فاتت. معانا النهارده حلقتنا حلقه مؤثره جدا جدا، وقضيه الكل بيتناقش فيها ولحد دلوقتي محدش عرف الحل ولا اي حاجه. زي ما انتم عارفين وعودناكم في سعادة اف ام دايما بنجيب الحصري والحاجه المهمه، اول ناس بنجيبها احنا. ومعانا دلوقتي جايبين لكم النهارده حاجه مهمه جدا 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 في القضيه. هي القضيه عباره عن ايه؟ 3 فتيات، 3 ولاد قصدي، فهم فتيات 3 ولاد زي الفل قتلوا بعض. وعلشان ايه؟ علشان حاجه هايفه جدا، علشان هتشوفوا التقارير. وبعدين دلوقتي اهم حاجه واكتر حاجه في الجريمه واللي هو الاساس بتاعها رئيس المنطقه اللي حصلت فيها الجريمه. عارف هو الاستاذ بسطويسي، معرفش اتاخر ليه لحد دلوقتي، عايز اقول اروح اتاخر ليه ده؟ اكيد هو ده اللي بيجي فوات زباله. بسطويسي يا اخويا اترزق يا اخويا جاي لي فرحان لابس لي بدله وبالجامعه حاطط برفان وحاطط لي ورده خضراء ولابس نظاره جاكسون وعامل شعرك فلافل وجاي فرحان. ما تقولش حاجه، اسكت ما تقولش اي حاجه، يعني عرفت كل حاجه واحنا كشفناك خلاص كل حاجه بانت يا عيال. انك اسكت انت تتكلم تقول ايه؟ انا اديك بالجزم والله لو اتكلمت. ازاي يا محترم؟ ازاي اللي يحصل ده هو يحصل ازاي؟ يعني الثلاث الجعيان يقتلوا بعض ازاي؟ قول لي ما تتكلمش خالص، انت ما تتكلمش خالص، ما تفتحش بقك خالص. قول لي كنت فين الساعة 7:15 بعد صلاة العشاء؟ ما تتكلمش، اسكت. كل حاجة باين انه في يوم ابراش، ما تتكلمش. انه في يوم الثلاث الموافق 1/27/2009 كنت فين يا محترم؟ عشان الجريمة تخلص واللي عالي قتلوا في بعضيهم. ما تتكلمش يا حبيبي، ما تتكلمش خالص. انت تعرف يا اخويا، عارف انا لو لعبوش فيك وانتوا خاربين البلد، والله خاربين البلد. ما انتوا لو كنتوا زينا كده اهو وناس محترمين، لكن انتوا قاعد تلبس البدله والكرافته تروح تقابل معرفش مين ومين وتقعدوا تعملوا ايه مش عارف ايه. اسكت بس اسكت. هي سجعه يا ابني، هي سجعه. طب قول لي بقى، قول لي اسكت. فكرت تشربها؟ ده بعينك يا اخوي. يا ماما انت ديوب. ما اسكت خالص. قول ايه؟ قول لي بترفع نزل رجلك اديك بالملاف في وشك. كان نفسي اتكلم معاك والله. يبقى نتكلم بس ونعمل الاول، شكلك اصلا هتتعبنا. شوف مع بعضينا، شوف يا جماعه تقرير الجريمه اللي حصلت في حي النادي امبارح يوم الموافق 1/27/2009. شوف التقرير مع بعضينا. مش عارف بصراحه يا جماعه، يعني حزين. نزلتك اديك بالجزمه. شوف التقرير مع بعضينا.
خد يا ابني لما احطها في الثلاجه المره الجايه. شفت يا اخويا؟ شفت يا محترم اللي حصل؟ قلت هنا انا هنا شفت اللي حصل؟ بس شافوه يعني انت بتبص لايه؟ ما جابوش يا عم ما جابوش. شفت اللي حصل؟ يعني تقدر تقول لي تفسيره ايه ده؟ ثلاث رجاله زي الورد يا شباب لسه ما اتخرجوا ولا اتجوزوا يطلبوا علشان حاجه ساقعه يا محترم، علشان اسمها ايه دي الرجاله ما تتكلمش بتتكلم في نص كلمه مريندا هذه مريندا. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. مش عارف اقول ايه ولا اعيد ايه ولا اعمل ايه بس نختم الحلقه بقى. نختم الحلقه النهارده يا جماعه. الحلقه بتاعتنا كانت ايه؟ بس قبل ما اختم الحلقه انا اقول حاجه واحده، ما فيش شيء دي من هنا. يلا يا بطوميس افندي قول يلا مقتل اخويا مقتل ما تلعب عليه هو ده المقتل. يلا قول مبارك يا اخوي مبارك. شفتوا اللي حصل؟ ونختم الحلقه يا جماعه. وكانت حلقه معلش مش عارف اقول لكم ايه، بس بصراحه اعتذروني بقى النهارده ثاني يوم وكده، بس الجريمه حصلت وكده، وزي ما انتم شايفين الشيء اللي كان معانا دلوقتي بسطويس افندي كنتش عارف حاجه نعرفكم المسؤولين بس. والحلقه خلصت النهارده بسلام وامان وصاعده اف ام. وانظرونا الحلقه الثانيه معانا مطرب ريب جديد مش فاكر اسمه ايه يا ربي بصراحه، مش عارف انطق اسمه لحد دلوقتي. المره الجايه بوريكم على الاسم بتاعه وبوريكم. السلام عليكم.